السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم بالفيديو هذه تاع لا رونتري، لا ليست دو فورنيتور، لا ليست دو رونتري بور لي ماتيرنيل. سايي كيما على بالكم ماتيرنيل دوكا سي اوبليغاتوار ا بارتير دو لاج دو 3 ans. بكري ما كانتش اوبليغاتوار، كان اللي يحب يحطهم. دوكا صافي من العام اللي فات ولات اوبليغاتوار. Et la rentrée c'est bien le 1er septembre ان شاء الله. سورتو هذا لا فيديو بالك لي مامون اللي ما عندهم سي لا بروميير فوا ولادهم يدخلوا الماتيرنيل، ما عندهمش ليكسبيريونس، بالك سافا لي زيدي. هذا لي زيدي تاوعي وهذا لي زاستوس تاوعي في هذا الفيديو. اول حاجه وهي لو ساكادو، سي نورمال. على بالكم دري صغار يحبوا يرفدوا ساكادو، سا دون في يروحوا ليكول، وخليت انا بنتي هي اللي خيرت لو موديل تاع لو ساكادو تاعها pour ça donne envie تروح ليكول. واش تسحقوا aussi في الماتيرنال؟ نسحقوا ان شونج كومبليت، لازم لهم باسكو على بالكم بلي مازالهم صغار، كاينين اللي مازالهم هداو بداو ولاو بروبر، يعني مازال هداو نحاو لاكوش يصراو لي زاكسيدون. alors c'est obligatoire ان شونج كومبلي. ان شومي انا خيرت لها ان شوميز و ان ليغينغ، خيروا ان شونج سامبل باسكو يقعدوا في الساكادو، تخلوهم طول طون في الساكادو مع لي سوكيت كي راهو شويه حاله سخونه، وابخي تبدلوهم لي شوسيت، خلوهم طول طون في الساكادو. بون بون ما في على بالي ما يصراش لي زاكسيدون باسكو صافي عندها عام من لاج دو 2 ans وهي بروبر. جو سي كي ما يصرا والو، مي اون سي جامي سي اوبليغاتوار يتحطوا في الساكادو. يتحقوا اوسي دي لانجيت، une boîte تاع دو لانجيت كوم سا هكا اللي دار بيبي سور لوي ويمسحوا له به. سي نورمال كل واحد و لانجيت تاعو، ما يحبوش يخلطوا بيان سور كوم شي لا نونو. يسحقوا اوسي une boîte de mouchoir obligatoire aussi كوم سا اش يحطوا لا بواط في دون لا كلاس، كوما تخلص une boîte يجبدوا لوتر une autre boîte حتى يكملوا كاع لي بواط. Qu'est-ce qu'il faut aussi? Voilà, et il faut une paire de chaussons. أنا paire de chaussons ما صبتهمش. une paire de chaussons obligatoire aussi, mais مازال ما صبتهمش باسكو كان الصيف ومازال ما حطهمش، مي غدا نروح نشوفهم. هذه une trousse, c'est pas obligatoire. عجبتها قالت لي pour l'école دوكو شريتها لها pour lui faire plaisir, c'est tout. باش نحطها لها كوم سا، مي ما تخرجهاش، ما تديهاش معها في الساكادو كوم سا ما يصاوش لي بروبليم في لا كلاس. جي شوازي اوسي ان اكتيفيتي هكذا لي سوبر بيان. فرانشمون حليتها اون فات تعلم لا موتريسيتي، كيفاش شد الكريون باش فار لو ديسان بور سويفر لو ديسان لي لا دو الالفابي. ومن بعد تشوفوها خدمت بها شويه. سي بور ديسيني et colorier, stimulant la motricité fine et la créative. Franchement elle est super bien. نسحقوا aussi deux photos. voilà. علاش لازم لهم دو فوتو؟ باسكو نحطوهم فوق بورتمونتو et comme ça كل واحد على بالكم دار لي صغار مازال ما يعرفوش الاسماء تاعهم، بلا فوتو يقدروا يعرفوا. شاكا عنده بورتمونتو تاعو، كل واحد يقدر يعلق فيستا تاعو، لي فاس، لي ساكادو، بالعقل يولوا بالعقل قبل ما يخلص العام ديجا يولوا يعرفوا يكتبوها ويقراوها اسمهم، يكتبوه ويقراوه غراس على فوتو. الى دوزيام فوتو هي تتحط في لا كلاس. هكذا لي زيليف اللي يكونوا بريزون كي يدخلوا غير يدخلوا يرفدوا لا فوتو تاعهم ويديروها سور لو تابلو باش تعرف لا ميتريس اللي يكونوا بريزون واللي ما يكونوش بريزون في لا كلاس. اي بور لي شوسون الوغ علاش يسحقوهم؟ باش لي زيليف اللي يكونوا ديجا بور لا سال دي جو، باسكو على بالكم مع الصباح كيخدموا شويه يدوهم لا سال دي جو يلعبوا لا موتريسيتي et tout ça. Alors mais ils n'ont pas le droit à porter les chaussures.
وما يقدروش يخلوهم هكذاك بلي شوسيت. alors les chaussons ça c'est pour la salle des jeux tout simplement, voilà. et pour aussi pour les élèves les enfants اللي يقعدوا يديروا la sieste. alors mais les chaussons ça les aide comme ça يدخلوا direct dans leur lit. bon انا بنتي ما نتحطهاش l'après-midi, je la garde de la sieste في الدار. mais bon. Et à propos de porte-vue c'est quoi? Elle sert باش كي يديروا des dessins, des coloriages, alors يحطوهم في les porte-vue تاعهم. et comme ça chaque vacances قبل من les vacances واحد يجيب porte-vue تاعو الخدمه تاعو واش كانوا يخدموا. وهادو كاع الماتريال هادو كاع لا ليست فورنيتور لازم تحطوا اسماواتهم في لي شوسون. في اي حاجه لازم تكتبوا الاسم تاع l'enfant هكذا باش ما يتخلطش. Et la deuxième astuce, وهي les histoires. صدقوني كي ça marche super bien les histoires. كي نحكوا للدراري يرفدوا كلش من les histoires, من الكتابات. alors على بالكم les histoires, le développement de l'imagination et de la créativité. هنا رحت لا بيبيوتيك، ما حبيتش نشري واحد الوقت كنت نشري لولادي، دوكا وليت من لا بيبيوتيك سي ترو يشري واحد يشري بزاف. رحنا لا بيبيوتيك معاها، هي كانت خيرت واش خيرت وانا خيرت. كاين بزاف لي بيرسوناج تاع يهضروا على لي زيستوار على لا رونتري على ماترنيل. فرانشمون انا قلت لكم انايا كي ديجا شريت لها جي شوازي ان ليفر كي حكيته لها لو سوار لو لوندومان ناضت تاع الصباح ربي اي ال ما في presque les mêmes phrases واش قريتهم لها. c'est-à-dire dans l'histoire كانت la fillette je sais plus comment elle s'appelait تنوض ديما ماماها le matin réveille-toi c'est l'heure d'aller à l'école parce qu'elle était pressée زعما تروح l'école. le lendemain matin pareil نوضتني انا maman réveille-toi c'est l'heure d'aller à l'école. les mêmes mots les mêmes phrases et pourtant هي صغيرة مي شغل elle m'a certifié que c'est vrai يعني 1000% les histoires تساعد الدراري على الديفلوبمون تاعهم. الوغ كي نخيروا لهم دي زيستوار هكذا تاع يا ليكول هكذا باش يرفدوا باش يعرفوا ما راهمش وحدهم، ليكول بور تو الموند سورتو لي بيرسوناج اللي يحبوهم تاع لي كل وحده واش يحب. انا ما لقيتش لي بيرسوناج اللي تحبهم مي معليش قلت لها دوطخ سافا بوكو يدي. الوغ ننصح على اي مامون اللي تقدر تعاون وليدها بلي ليف بلي زيستوار. والله سا مارش سوبر بيان. انا شفتها مع ولادي كبار وانا نشوف فيها دوكا ليكسبيريونس وفي خدمتي اوسي. الوغ سي مون ميتي. الوغ جو كونساي تو لي مامون تقدر قبل لا رونتري تخير هكا كتابات باش تحكي لهم على لا رونتري كيما نديرو تاع لي فاكونس تاع لي زيستوار تاع قبل لي فاكونس تاع نويل تاع حنا ما نستعملش بزاف نويل مي بون. هاوليك الكتاب اللي خيرت لقيت لها 3 يعني غير 3 كتابات الاخرين ديجا داوهم لحقت شويه روطار داوهم. مي هذا هو الكتاب تاع لا رونتري دو ماتيرنيل اللي نوضتني اللي حكمت الصباح نوضتني على جالو. مي بون يعني معليش كي نوضتني نوض للشغل يا با سوسي مي يعني اكدت لي باللي 1000% الطفل ما يهضرش او يسمع مي لو سيرفو راهو ينكيسي راهو يرفد كلش لو سيرفو. الوغ هذه هي لاستيس الثانيه اللي نديرها وسي قبل هذه لي بريباراسيون قبل ليكول ان سيمين دي جور ديجا نبدا نبريباري فيهم بسيشيكمون سورتو اللي يجيو يدخلوا الدراري صغار. بون الكبار هم موالفين يزون لابيتود مي بوغ لي بتي اللي حيدخلوا الماترنيل حاجه صغيره جديده عليهم ما يعرفوها سورتو ولا شحال هما قاعدين مع لي مامون ماشي في لاكريش ولا شي نونو حاجه فريمون يعني لازم نوجدوهم سيشيكمون ونروحوا لهم تو دوسمون باش ياكسبتيو هذا ليكول باسكو في ليكول il va voir d'autres règles وحنا ماناش حابين على جال هذوما لي ريغل يكرهوا ليكول. وخطوه واحده اخرى تنقص عليا بزاف امور وهي لورغانيزاسيون تاع الحوايج. دوكو انا فرست لارمور تاعها نحيت لي جاوها صغار اللي ما تسحقهمش فرست بزاف حوايج ووجدت لها حوايج بوندون لي 15 جور باسكو عندهم 4 جور قرايه في ليكول
دوكو صافي 8 تحق 8 جوغ لبسه. وجدتهم لها، فرستهم لها، زدت لها برك ام تي جيلي تاع لالين، وهكذا فيستا صغيره تاع سكاي. اون سي جامي باسكو بارفوا يطيح البرد هنا في فرنسا. اي دوكو شي ترونكيل لو ماتن تنقص عليا بزاف هذه المهمه. يعني الصباح غنوضو على بالي نجبد له السنتر اللي راهو قدامي، نجبدو ونعطيو لها تلبسو باسكو ما راهيش وحدها، عندها خاوتها معاها. اي كوم سا اوني توجور الور. جتي توجور اورغانيزي هكذا مام من البكري مام مع خاوتها. اي فرونشمون خطوه بزاف تسهل بزاف علينا الامور. وهذه لاكتيفيتي الي سوبر بيان، هو لو تران دو لا سيمين. Alors, تعلم bien l'enfant les jours de semaine, de la semaine, c'est-à-dire qui يكون lundi, mardi كي تشوف لو كارطابل كاين ليكول، وين تشوف الدار c'est-à-dire c'est le week-end تقعد في الدار. alors à fur et à mesure كل يوم lundi mardi حتى ما يلحق عليها العام، يخلص عليها العام ديجا تعرف لي جور دو لا سيمين. اي بورتو يكون في عمرها ميم با 4 ans برك. تساعد بزاف على الدراري pour apprendre يعني les jours de la semaine. وهذا الكالندريي تاع علقته بول. وهنا بدات شافتني نصور توت فاصون سي با غراف. بدات تخدم بخدمتها، جبد لا تروس اللي كانت تستنى فيها جبتها لها. لاكتيفيتي هذيك لاكتيفيتي كنا نحلوها وفات تتحل. هذاك لو ترونسبارون هذاك لو بلاستيك نحطوه سور لا فوي ونقعدو نسويفي هذاك لو ديسان اللي داخل. فرانشمون تعاون بزاف الدراري صغار سورتو هكا لاج دو 3 ans 4 ans. لي سوبر بيان. انا شيتها في لي دول، ما شيتهاش غاليه، واحد 2 اورو برك، با 2 اورو كالك برك، ما رخيصه. مي سورتو فيها بزاف، فيها لي دو لا فابي، لي شيفر، لي زانيمو تاع لا فيرم تاع سوفاج. فيها واحد 6 واقيلا. Oui, فيها 6 pochoirs avec des nombreux motifs et ces modèles imprimés de face. La face منا et la face منا. Franchement, elle est super bien. أنا خليكم جيت presque la fin de la vidéo. خليكم على les activités شوية اللي دارتهم بنتي. نقولكم بقاو على خير. نتمنى bon rentrée pour tout le monde. يعني إن شاء الله تكون la rentrée surtout في la situation اللي أنا فيها دوكا. هذا ربي يجعل خير هذا مكان إن شاء الله. جو سويت كاع الدراري يدخلوا بيان وما يصرى حتى مشكل، كي سا سباس بيان. اي سورتو بهادوما البراعم هادوما الصغيورين اللي حيدخلوا لا بروميير فوا. انا بوكو بلوس يغيدوني هادوما الصغار باسكو مش يغيدوني سي ديو بور eux. لا سيباراسيون ماشي سهله، ماشي سي با فاسيل. ان شاء الله يحبوا ليكول. انا بون نسون يدخل ليكول جام بيان. On verra كيما الاولين. ابخي يوالفوا n'a pas le choix. نخلي لكم مع كاينه حاجه برك وسي نقولها لكم قبل ما لازم كي نقولوا لهم ليكول سي بيان مي بصح طون نرموا لهم هذه الكلمه. لازم نقولوا لهم لو كان ما تقعدوش ساج لا ميتريس فات غروندي او بيان تو بوني. لازم يعرفوا في راسهم، ماشي نقول لهم سوبر سي بيان سي كلاس وكي يوصلوا يديروا واش يحبوا لا ميتريس كي تعيط عليهم ولا تبنيهم قدام داك يقولك ما تزيدش حاط رجلينا في ليكول خلاص سي بون. باسكو لازم نقول لهم سي بيان tu vas apprendre l'alphabet, tu vas apprendre ça, tu vas faire ça. مي منين داك نرموا لهم الكلمه باللي لازم يقعدوا ترونكيل، لازم يسمعوا لا ميتريس واش تقول لهم باسكو sinon تزعف. وإذا زعفت elle va te punir ولا elle va te gronder. هكذا باش في راسهم ils sont très ils sont بزاف intelligents الدراري الصغار ما نقولوش ما يعرفوش، يعرفوا très bien وشنو لازم لا كومونيكاسيون معاهم. هذا ما كان لو ديالوج لا كومونيكاسيون.
كوميم. المهم كما قلت لكم جو سوات يعني كاع يعطيك ان شاء الله يدخلوا دراري بيان، ويعني وما يصرح حتى مشكل في هذا، ونفهموهم يفو با توشي، ما تمسوش هذه ما تمسوش هذه. فاصون راهم يديروا غير لي غينيون لي بروفيسور جوستومون على جال هذا المشكل تاع الكورونا، باش يلقاو لي سوليوشن باش يفيتيو ان شاء الله هذا الميكروب. نقول لكم بيانتو تري بيانتو بيانتو باردون، نقول لكم بقاو على خير و بيانتو ان شاء الله. هذه